السلام عليكم la famille، كنتمنى تكونوا بخير على خير. المهم حنا قريب شدينا، صافي جمعنا حوايجنا، ما صورناش لكم داكشي، غادي تلقاه عند ياسين. المهم la famille، من الصباح دايرين auto-stop، ما بغاش يتشد لينا auto-stop حيت بنادم هنا ما عرفتش كي داير الله. صعيب يوقف لك اخو، صعيب يوقف لك واحد السيد اللي يشك فيك ولا ما عرفت، والله ما عرفتش هاد العقليه هاد. المهم la famille، حنا دابا غادي نشدو الطريق، نبقى مع ال vlog اللي كان غادي نعاودوه لكم. حتى واحد ما بغا يوقف لينا، اصلا حنا ما بغيناش نخلصوا الطاكسي ولا الطوبيس، فهمتي؟ بغينا نحافظوا على الفلوس اللي عندنا، نمشيو نسافروا فابور. هو trip اخو. OK la famille، المهم دابا حنا باقيين هنا شي ساعة، شي ساعة وكثر، باقيين هنا la famille شي ساعة وكثر. ها ياسين، فين ياسين؟ ياسين فشل. المهم كاين شي ساعة هنا حنا دابا، واحد auto-stop la famille مع ال transport. قبيله فاش قلت لكم ال transport، والله العظيم الا عطانا السيد 50 درهم. ياسين هاني كان vlog، ياسين شحال عطانا؟ 50 درهم. ها هي غادي تشوفها في نوريها الفيديو. لك بلاتي، نوريها لك، ها هي. عطاني 50 ها هي. درهم. 50 درهم اللي بينا اللي في النهار الاول. وهي والله ما خيبنا، وال trip ها والغابه، والله العظيم ما خيبنا، وعطانا مسكين 50 درهم. سير الله يرحم ليه الوالدين، سير في هذا النهار الله يعاونو. بلي فرحتينا الله يفرحك. سير دنيا الله يفرحك. واخره. هادي مسكين عطاها اللي لينا. كنصدق الصاب اللي صب علينا ب 10 درهم والحمد لله هو. شوف الليله، شوف ال trip ما كاينش شي حاجه واعره. الليله هادشي كيزعمك على ال trip اصاحبي، كتقول باقي الخير. يلا ها الطوبيس، ها الطوبيس، ها الطوبيس، ها الطوبيس جاي اخوتي، يلا. المهم la famille، حنا دابا في الطوبيس غنمركو، ياسين مشى يخلص ال transport. والله العظيم الا فرحنا بزاف اصاحبي، هادي داك السيد فرحنا بزاف بزاف، والله العظيم وكاع ما كنت معول. انا كنت غادي نمشي، اش قلت له؟ قلت له الله يرحم ليك الوالدين، اصلنا قريب، فيما حطيتينا، فهمتي؟ جا مسكين هو يقول لنا واش نتوما من هنا؟ قال لي هذا ولد اكادير، وانا نقول له انا ولد هوارة. غير ال transport راه transport كنعانيو منه شويه، فهمتي؟ في البلاد وعندنا غا كنوفرو زعما باقي تابعنا الطريق ولا شي. وانا الخوت غنتريبي وغنتريبي. شوف. وكيحيد ديالها مشينا. شوف سروالي تشرق ليا، والله الا تشرق ليا السروالي. اشنو يا ياسين؟ يا سلام يا الله لا وفر. يا سلام اخوتي، والله الا حلاوه والله. واش la famille، وصلنا بخير على خير، الحمد لله، وصلنا للدار في هواره معايا خويا ياسين. واش يا ياسين؟ قولوا شي. نتفرج في الفيديوهات ديالي. كيتفرج في الفيديوهات ديالو. ان شاء الله حنا بخير. شوف شعكاكتي. المهم جيت هنا بدلت التريكو الوالد، كنقول ليه اسمح لي خديت لك التريكو الوالد حيت ما جبتش معايا التيشيرت. وشكرا للوالد اللي فرح بيا، وشكرا لعمامي وداك الشيء، وشكرا للناس كاملين، وشكرا لهذاك السيد اللي عطانا 50 درهم في الطريق، الله يرحم لك الوالدين. حنا دابا باقي غادي نمشيو دابا ونوريكم. دابا هنا كاين sac partage وداك الشيء، يلاه غادي نقادو نلبس السروال وباقي. المهم غادي نمشيو الطريق وصافي وكلينا الحلوه. OK la famille، المهم حنا في الطاكسي دابا. المهم la famille، حنا في الطاكسي دابا مع خويا ياسين. اش اخويا ياسين؟ ياسين. اخوتي، ان شاء الله غادي دابا لي زكال ان شاء الله غادي هاد الدار تاع زكريا تغداو، شوف الجهده وديك الساعات كل واحد يتفرق. فري. شوف غنمشي لكم واحد مدينه جديده، انا عندي شي خدمه ان شاء الله غير نرجع غنمشيو انا وياه شي مدينه اخرى عاوتاني باش نديرو لكم شي شوفوا كتعاودي تقولي. كيخدم توعدهم. الخدمه غنبقى نلوح الفيديوهات ديما ان شاء الله، غنبقى نلوح الفيديوهات اللي شويه نزول ولينا. OK اخوتي، هادشي علاش مشيت انا وياه وخرجنا وداكشي باش انه يولي ياسين يخدم، راه كيتعطل بزاف من 2016 هو الاول في يوتيوب وداكشي، ولكن الظروف ان شاء الله غادي يعوضها. يلا peace. واش la famille، وصلنا بخير على خير، الحمد لله، وصلنا هو هذاك كلشي. شوف ما كاين احسن من داركم. ياسين. فين؟ اخويا. انا عشيري. العشرة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نضوض عندكم ثاني. اجي. الحمد لله. باش نقصوا بزاف. واحد الفهد. اه. Copyright هي. دور غنجي، دور غنجي باش إيه. هكاك. المهم الاخوان، كما كتشوفوا دوزنا واحد 5 ايام ولا 6 ايام في هذاك 6 ايام في تارودانت. الحمد لله، ولحنا لكم هاد الفلوغات اللي شفتوا، لحناهم لكم الحمد لله، كانوا زوينين وواعرين. ما تنساوش دائما like و subscribe وكلشي داكشي. المهم الاخوان، كنهضروا مدقدق مع راسي وهي تاع المعقول. المهم ما تنساوش، ان شاء الله قريب فيديو الجاي غنكونوا في أنا مدينة باقي غادي في مدينة نتبع. جديدة ان شاء الله. هذا غيكون في واحد البلاصه. المهم la famille، ياسين غادي يمشي للدار، انا باقي تابعني الطريق. ان شاء الله غادي تشوفوا داكشي اللي غادي يتبعني ان شاء الله، الطريق والعيبات. ال vlog ما غادي يساليش هنا، وقيله يسالي في واحد البلاصه. المهم la famille، كنتمنى تكونوا بخير على خير وبزاف. زائد واحد الحاجه، انهم ما تعرفوش ان بزاف ديال الناس لقيناهم في فيسبوك كيقول التريبا سهله. التريبا ماشي سهلة خويا، باش ماشي كتريبي في الشمال كتريبي في الجنوب. الجنوب عقلية اخرى، باقي الناس محافظين، ما يقدرش يطلعك حدا سميتو الطوموبيل حدا مراتو، ما يقدرش بزاف ديال الحوايج. ولكن هذاك السيد اللي لقانا مسكين وعطانا ديك الامانة وداك الشيء، الله يرحم ليه الوالدين. عجبني بزاف داك الشيء، وشكرا لكم بزاف وشكرا للناس كاملين ويتوب عليكم. OK la famille، المهم ما عرفتش واش غادي تسمعوني ولا ما غادي تسمعونيش. دابا غادي نشد الطريق لتيزنيت ان شاء الله. ان شاء الله يكون خير، نمشيو بخير على خير. ايه. عليكم la famille، كنتمنى تكونوا بخير على خير ومرحبا بكم في مراكش الصغيره. سيدي، كما كتعرفوا حنا في مدينة تارودانت اللي كتعتبر هذه المدينة من اكبر المآثر التاريخية اللي فيها، بعيدة على اكادير 88 كيلومتر. OK، عدد السكان ديال تارودانت 80 الف نسمه، وكتعتبر الجمالية ديالها السور ديالها الكبير اللي اكبر سور واعظم سور في المغرب، والعلو ديالو 7.5 كيلومتر. When you speak, angels sing from above. Every day would seem turn into love song. تارودانت تبنات من الناس ديال السعديين اللي كانت منهم الاميرة اللي سميتها تارودانت. When you press me to your, I would where roses bloom. When you speak, angels sing from above. Every day would seem والحاجة اللي واعرة في تارودانت هي ان معترف بها ان من اكبر المدن اللي فيهم المساجد بزاف وطورات المساجد، حيت كانت بزاف ديال الحوايج اللي داز هنا، بزاف ديال التواريخ دازو، بزاف ديال الحوايج اللي زوينين بزاف. داكشي علاش كنلقاو في تارودانت هي اكبر مدينة اللي فيها الجوامع. تقدر تمشي على قرب واحد 100 متر وتلاقى جامع اخر، وتقدر تمشى بواحد 200 متر وتلاقى واحد جامع اخر. داكشي علاش كتميز بالمساجد العتيقه، واكبر مسجد كاين هنا، من احسن المساجد اللي معروف بالزخرفه ديال الاندلس، بالزخرفه ديال فيه التواريخ كاملين. وخليونا نكملوا. معروفة في تارودانت هي دار البارود. اسمها دار البارود حيت كان فيها واحد المستودع ولا واحد المستودع فين كانوا كيخبيو السلاح وفين كانوا ديك الساعة كيحطوا البارود ديال تارودانت وكانوا كيحميو به المدينه. داكشي علاش اسمها دار البارود، حيت فيه عيد، حيت فيه واحد ماشي مستوى بل فيه واحد البلاصة اللي مستودع اللي كبير بزاف فين كيحطوا البارود. خوتي، غادي نلعب في واحد اللعبة لهيه. كاين معايا ياسين، اش قلتي؟ المهم قال لك غيجيبها، انا قلت لك ما تجيبهاش، يلاه تحت. قلت يا خويا ما جرب وشوف، يلا شوف الكاميرا. ما جايبها. بر بر. شوف باش تشوفها، شتيها؟ OK la famille، المهم هاد الباب سميتو باب الحجر حتى باب القصبة. كانت مدينة زوينه، مدينة واعره، مدينة مهليين فيها هذوك الناس اللي كيخدموها، غير خصهم يخدموها بصح ديال المعقول. داك الشيء اللي كنت سمعت في deuxième ديال الترميم ما كاينش هذا الشيء في تارودانت، ما لقيتش هذا الشيء في تارودانت. داك الشيء الترميم، الصورة ديال تارودانت ما كاينش. كاين كيقادو شويه، كيخليو شويه، فهمتي؟ وكاع حدا المحطه ما كاين لا ترميم لا والو. المهم اخوتي، ما عرفتش واش غادي نحبس ال vlog هنا ولا هنا، ماشي هنا. المهم ماشي هذه هي. هو داك السيد اللي قال لك انا بشحال. صافي، ماشي هذه هي اخر مرة غادي نجي سميتو التارودانت. راه باقي غادي نجي التارودانت من بعد، واحد الحاجة اللي غادي تكون مفاجاة خليها لكم surprise. وخويا عبد السلام، شكرا بزاف، الله يحفظك لينا، الله يخلي لك الميمه، خويا جمال. الله يحفظك اخويا، الله. اوه، ان شاء الله. dédicace خويا جمال من هذا المنظر هذا، dédicace لك. dédicace كاع الناس تارودانت اللي ناس تارودانت. كاينين بحال هاد الناس، الله يجيب شي 100 منهم، راه الرجولة يتشوف عزي. المهم وصافي، سيروا سيروا، ما تبقاش حدايا، يلا. la famille، ها البلاصة كتعطى بحال المدينة القديمة ديالنا. OK، شوف شوف شوف، سبحان الله، شوف الحجر، شوف الحجر. باقي واحد الباب تما ما قدرناش نطلعوا. شي حاجة واعره، شي حاجة اللي top، زوينة بزاف. يو، السلام عليكم la famille، كنتمنى تكونوا بخير على خير. معنا خويا ياسين. ان شاء الله غادي نتارودانت عاوتاني، نمشيو نجيبو فيها هادشي. المهم la famille، كنتسناو باش نمشيو للتارودان. بقاو مع ال vlog، ان شاء الله غادي يكون واحد ال vlog زوين. اي، المهم la famille، شدينا auto-stop، اول مرة عندنا سطيفة. سلايفا هو هذاك، انا نطلع برا هذا. الدري زوين، ça va؟ التارودان طلع عمر هذا التارودان كلشي، شوف كل زوين و beau gosse. viva trip، كلشي على trip اخويا، خصك فين تحط حوايجك. ونرجعوا سطيفة عاوتاني. ورجع سطيفة. la famille. المهم la famille، اول حاجة بعدا تصيدنا او اكبر تصيده. هذاك السيد اللي هزنا في transport نصب علينا خوتي. سحبنا دايرين auto-stop، غادي يديروا لينا فابور، في الاخر تخلص منا ب 10 دراهم وهو غالي. المهم la famille، غادي نمشيو، نقدروا نمشيو شي لعيبة في تارودان. اليوم ما غادي نصوروش شي حاجة واعرة في تارودان، ولكن شوف حتى الغدا. المهم ياسين ها هو معنا، الدري الزوين من الفاميلا ديال ياسين. قول لهم شي حاجه، قول لهم شي حاجه. المهم واحد القضية استمتعت بها اليوم، هي شفت واحد السيد اللي تولدت معاه، السي عبد السلام، و dédicace لجمال. قول لهم شي حاجه، تلاقيتي خوك. فرحان والله. شوف الناس اللي جاو. هذا 19 عام ما شفناه. 19 عام تشوفنا، 19 عام تشوفنا. دابا شفناه، الله يرضى، مبروك هذا. الحمد لله، يلا تفرج دابا. المهم خوتي ما عرفناش شي حاجة اللي بزاف. المهم غنعطيكم formation اكثر على تارودان، ولكن ماشي دابا. الوجهه، اذا كملنا من تارودان غادي نمشيو لواحد البلاصة زوينة ان شاء الله، ماشي هذا العام، يقدر 7 شهور، 8 شهور، غادي نجيو للطوبقه اللي قريبه من هنا. ايه، بقاو مع ال vlog. المهم la famille، دابا جينا للسوق اللي كاين فيه بزاف ديال الحوايج اللي غادي تستافدوا منهم، بحال الا بغيتي تقدر شي حاجة فيها الريحة ديال الطورات، شي حاجة اللي spéciale غادي تكون زوينة عليك. المهم la famille، OK، نعطيكم واحد المعلومة صغيره، ان تارودان تسمات بالسميه ديال الاميرة اللي كانت هنا، زائد انها بعيدة بين اكادير لهنا، بعيدة بواحد 88 كيلومتر. ايه. كي la famille، المهم كاملين كتعرفوا هاد البلاصة اللي كاملين، هي كتسمى بجامع الفنا. هنا فين كاين الصغيره، جامع الفنا الصغيرة في تارودان اللي هي اسارك. لا. أسارك. ولكن جمع الفنا شبيهه تاع جمع الفنا، فيها الحلقات، فيها شحال من حاجه. حيت ما غنشوف، ندخلوا ليها دابا كاع ونصوروا لكم بعض اللقطات فيها هي الحلقات، دوك الحلاقي فيها دوك. OK، ربما نفتح. يقدر يكونوا الحدوشه، يقدر يكون ربما. غنشوفوا حنا اللي كان غادي حنا اي حاجة كنشاركوها معكم. المهم la famille، غادي نصوروا هنا اللعيبات وداك الشيء. كاين مع ياسين partie، غادي نصوروا لكم واحد البلاصة اللي غادي تكون العلو. دابا ما مخدمين لا كاميرا لا والو، مخدمين هاد التليفونات باش بنادم ما يشكش ولا شي حاجه. نطلعوا لواحد القهوة باش نبينوا لكم هاد البلاصه. When you press me, yo, I would roses bloom. When you speak, angels sing from above. Every day would seem. OK la famille، تصورنا لكم من واحد اللعيبة ديال فوق ديال واحد السطح ديال واحد القهوه، ما كونسومينا ما والو. المفتكر، المهم اللي جا الكارودان. شكرا على ذاك السيد اللي كان تاهي سميتو تاهي كان فرش برزيت، هو اللي اعتلى. dédicace لخويا فارس من هذا المنبر هذا، وكيقول لك ولا داك غادي نطبح عليك، كنبغيك بزاف، شكرا بزاف. OK الدراري، تارودان، انا نهضر معكم بالمعقول، تارودان فيها التيتيز اخويا، داكشي يا سلام. شوف décapotable تلاقى سايقين. شوف هنا بزاف بزاف ديال الحوايج، هو ان هنا في تارودان دير بحال مراكش اخويا. بزاف ديال الناس غادي يعقلوا على واحد الفيلم اللي سميتو باها ديال حسن عليوي، خويا حسن عليوي با او لا با. المهم هي فين كانت هذيك السينما. المهم خلي لك المهم. درنا اللعيبات ديال تارودان دغيا درنا، ماشي دينا بزاف ديال الوقت، خدت لينا على الاقل واحد التول النص، خدت لينا واحد 20 دقيقة، 20 دقيقة. وان شاء الله كون كنا ضربنا شي tour كبيرة غادي دير لينا واحد الساعة، ساعة ونص بحال هكا على تارودانت كاملة. المهم مشينا بزاف ديال الاحياء، واخا ما قدرتش نكابتي، الله اكبر، ما قدرتش نكابتي في السميات، داكشي علاش. المهم غادي نمشيو عند دار ياسين باش نتكاو، باقي غادي نكملوا العرس ديال واحد اللعيبة غادي تشوفوها. OK la famille، سالات هاد الرحلة اللي بخير على خير، وكنشكروا لواحد السيد اللي كنشكرو كامل. كنشكرو بزاف على شي كلمة خويا. تارودانت كلها. العز، الله يحفظكم ليا اخوتي. شاو انت بربي. مرحبا بهذا، مرحبا بخويا، الله يجعلها زكريا. ساعة سعيدة بالله خويا زكريا، الله يعمرها دار. الله يحفظك اخويا عبد السلام. شوف الدراري ديال كيوبي ولا احلى شي جاي لكم، لعيبة. احلى جاي لكم ساحة المشوار كان على إيه. شوف الناس ديال الفوتوكوبي ديال تارودانت نسيت تيزنيت غادي نقطعو. المهم اخا تيزنيت، اخا تيزنيت. Yo السلام عليكم la famille، كنتمنى تكونوا بخير على خير وكنبغيكم بزاف بزاف بزاف. المهم la famille، اليوم كما قلنا لكم شحال هادي اننا عندنا واحد السفرية دابا سهلة سلام. المهم عندنا واحد الضيف في الحلقة، تعرفين. ايوا. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كما قلنا لكم ديك النهارات في ال vlog اللي قلنا لكم، هذا اول vlog، هذا اول vlog ديال ال trip ديالنا. ان شاء الله تعالى كنوجدوا واحد ال trip اللي زوين، اللي واعر، اللي حتيكي تيك، اللي واعر. نوريكم دابا، نوريكم دابا بشحال غنمشيو. 50 درهم. 50. اول trip 50 درهم، غنمشيو ثلاثة المدن ولا اربعة ب 50 درهم. المهم الاخوان كما تشوفوا دابا غنشدوا الطريق ان شاء الله لمدينة تارودانت ان شاء الله. غنبقاو نشوفوا الفلوغات عند خويا زكريا بزاف. انا غندير شي شوية. لا لا، غادي نعاونو باش غندير شي شوية ان شاء الله. لا، لا. غنبقاو نشوفوا الفلوغات بزاف. لا، عند غادي تشوفوا زكريا. عنده حتى هو. ان شاء الله. المهم غادي ندير il est bon، il est bon. المهم il est la famille، اللي ما شحال هادي قلت لكم غادي نمشي لمدينة تارودانت، غادي تلاقاو الفيديوهات اللي ما كنتوش تفرجتوا فيهم اللي قلت لكم غادي نمشي لتارودانت وهذيك المدينة اللي X غادي. ان شاء الله غادي يعطيك. المهم دابا ال sac ديالو اللعيبات غادي نمشيو، ها هو غادي يبغي يفلوغي، غنمشيو نقضيو غرض. OK la famille، دابا باقي كاع ما وصلنا، هادي شحال باقي لينا؟ شوف شحال ضربنا. اول مرة غنوريكم trip كي تيكون. ال trip. دابا تقريبا ضربين شي 12 كيلومتر على الرجل. دابا لا لا، على الرجل. على الرجل. قربنا دابا واحد شوية، باقي لنا شي 3 كيلومتر ولا جوج. دابا باقي لنا شي 4 كيلومتر ولا جوج ولا ثلاثة، ياك ما عرفناش شحال، ولكن المهم غادي نقضيو غرض دابا، غادي نوصلوا، غادي نبينوا لكم اللعيبات. عرفتي شحفاني. اهم حاجه الخوت، اذا غتريبيو حاولوا دائما تجيبوا معاكم شي حاجة تشرب، شي سائل بحال الماء مثلا، حيت دابا حنا تصيدنا وما جبناش الماء. دابا كنطلبوا ربي تاع نوصلوا للدار. كما قلت لكم الخوت، اللي غيتريبي ولا شي حاجة ديما يدي مع الاحتياطات اللازمه، خصوصا مثلا يدي مع داك Doliprane اللي يضرو راسو ولا شي حاجة، يدي مع الفاصمه، البيتادين، حتى اي المهم حاجة، حنا دينا اي النص حاجة وخلينا تصورها، اي حاجة. حنا دينا النص وخلينا النص. المهم مثلا ما عولاش على ال trip، ولكن ماشي مشكل، مرة اخرى غنعول عليه ان شاء الله. عولنا على ال trip، غادي يكون واحد البلاصة اللي قريبه، فهمتي؟ حتى هادشي كله trip اللي كنديرو، حتى السفر وداكشي غير باش نتمشاو على رجلينا، هادشي قليل. وباقي مازال غادي نمشيو حتى لعند ياسين، وغادي نتريبيو من عند ياسين حتى لتارودانت، حيت تارودانت بعيدة من هنا شي بحال هكا 22 كيلومتر واقيلا. Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your heart. Missing someone. Love with heart. How much you miss her. And you miss her. And you miss her. And you OK la famille، المهم. الكاميرا هادي كنصوروا بها شي لعيبات، ومنها كنصوروا واحد الحاجة اللي غادي تشوفوها كاملين. المهم ياسين ضربنا شي تصويرات، غنخلي لكم واحد التصويره هنا ياك. ضربنا شي تصويرات واعرين top. منها كنقادو هادشي، كنقادو واحد ال groupe، واحد ال partie ديال الطقوس. اللي ما عرفش شنو هي الطقوس، الطقوس هي تقدر، الطقوس هو واحد ال groupe انا وياسين، واللي بغى يجي مرحبا به. كنتي كدير الويب ولا كنتي تدير شي حاجة اللي كتقنها في الويب، ولا كنتي تدير ال gaming، فهمتي؟ المهم هو انك كدير واحد الحاجة اللي ديما كديرها، ديما كتسمى الطقوس. تا من تيقول لك طقوس الصلاه، طقوس واحد الحاجه، رسام عنده طقوس ديالو، عنده. حنا عندنا الطقوس ديال التصوير، عندنا طقوس ديال المونتاج، عندنا طقوس ديال بزاف ديال الحاجات اللي كنرتاحوا فيهم. داكشي علاش انا وياسين، ياسين كيرتاح معايا، انا كنرتاح مع ياسين. ياسين بحال خويا، واحد الانسان اللي ماشي غادي يقضي بك شي غرض ولا شي حاجة وغادي يقول لك في الاخر الله يعاون، حيت بزاف ديال الناس قداو بينا غرض، صورنا معاهم. والتجربة ديالي انا كبيره، ما كنبغيش نقول شي حوايج اللي تنصبوا عليا وداكشي، حيت ماشي الفهم، ماشي غير الناس العاديين اللي كيتفرجوا فيا ولا كتفرج فيا، حتى عائلتي، الوالد كيتفرج فيا، الام ديالي كتفرج فيا، الاخ ديالي كيتفرج فيا، الاخت ديالي كيتفرج فيا، كيتفرجوا من عائلتي، كيتفرجوا ولاد خالات، ولاد الخوال، كيتفرجوا كيفرحوا بهذا الشيء اللي كندير. داكشي علاش ما كنبغيش نبين لكم شي صوره خايبه. بحال جينا تريبينا ب50 درهم. ياه ياسين، شحال باقي عندنا؟ شحال باقي عندنا في ال trip؟ جينا ب 50 درهم وباقيه 50 درهم. باقي 50 درهم. voilà، هذا هما ال trip. كلشي ديال الله. اقول عليهم اخويا. كلشي ديال الله الخوت. عرفتي الا مشيتي بواحد النية اللي صافية وواحد النية اللي ماشي نصب على بنادم وتقضي به حاجتك، داكشي اللي ديال الله الخوت. شوف ياسين ما كانش كيسمعني، كان ليه كي قاد تيهضر هو شي واحد، ياك؟ ديري شي وحده اللي خطيبه تاعي كنهضروا معاها. ياك؟ Dédicace ليك بعدا من هذا الفيديو اللي شوف. غتشوفي. شوف، ماشي الله يعاونكم والله يفتح لكم باب الرزق. ما كانش كيسمعني، ونفس الهضرة اللي كنقول كيقولها هي، انا وياه فاهمين لدرجة انه 100%. انسان اللي كيسمع ليا بزاف وكنسمع ليه، انسان واخا. شوف ياسين. واخا انا كنحبس بزاف ولكن قول لهم اش كندير لكم، قول لهم. واحد نقول لكم واحد الحاجة الخوت، بانه علاش حبست في يوتيوب. ملي حبست في يوتيوب، ملي حبستو، زكريا صدع لي، قال لي والو غتبقى تلوح الفيديوهات، غتبقى انت بديتي قبل مني. شوف انا كنصورها بواحد التليفون اللي مقرقش. شوف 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 شوف. المهم تحفزني وعاود رجعت عاوتاني ليكم. غتشوف الفيديوهات في voilà ال description. خوتي، وان شاء الله غادي تطلع هاد الفلوغات، ونكونوا اكيدين انهم نهار غادي نديروا الفلوغات في التارودان. هذا هاد التسافيره، هذا بحال اعلان على التسافيره ديالنا باش تبقاو متبعينا وداك الشيء، فين غاديين فين ما جايينش، ياك؟ انني هضرت في الفيديو بزاف، ياك؟ سمحوا لي تنطول عليكم الهضره، ولكن الهضرة كان كيبقى فيها الحال ان ساعة كنلوح فيديو كنضرب فيه تماره، سافرت العيون، سافرت الدرب تماره باش نشد لكم الكادر. اش غادي نقول لكم، ريسكيت بزاف، ريسكيت بحياتي بزاف، ريسكيت بالناس اللي معايا، وماشي صورت لكم شي حاجه، غير كنت نوجد شي حاجة اللي غادي تشوفوها من هنا. حيت ملي كنمشيو لبلاصه، انا يلا عندي شي شحال عندي ف la chaîne؟ عندي 400 واحد ولا 300 واحد، ياك؟ كنلوح داكشي في انستغرام كيعجبهم الناس ديال انستغرام. دابا شحال من واحد متبعني؟ شحال من واحد كيتفرج في الفيديو؟ 20 واحد، 20 واحد اخوتي، 20 واحد. كيبقى فيه الحال هذاك. شوف، كيبقى فيا الحال واحد الدرجة اللي ما تصوروش، وهذا الشيء ما غادي تحسوش به الا كان عندكم شي projet ولا كان عندكم هذا الشيء اللي كنديروه كنبغيه. عائلتي، الوالده ديالي كتحاربني ما نديرش هاد الفيديوهات وداك الشيء. المهم سمحوا لينا طولنا لكم الهضره. ان شاء الله نكون واحد الفيديو اللي غادي نشخص لكم حياتي. المهم كنتمنى تكونوا بخير على خير وكنبغيكم كاملين اي. بدلو كل واحد فينا نقدم ولا ودو، كل يوم مشينا فين جبنا غير الدورة ورجعنا. واش la famille، كنتمنى تكونوا بخير على خير، كنبغيكم بزاف بزاف بزاف. المهم la famille، اليوم كاين في واحد vlog جديد في مدينة جديده، في جو جديد. عارف باللي تعطلت عليكم بزاف. السيمانة اللي فاتت لحت لكم واحد ال vlog انني جيت لواحد البلاصة وما وريتهاش لكم. اليوم غادي نوريكم واحد البلاصة اللي بعدت على هذيك البلاصة اكثر من 84 كيلومتر واقيلا. المهم كاين في واحد المدينة اللي زوينة بزاف، مدينة فيها بزاف ديال التواريخ فيها، غتكونوا قريتوها في العنوان. اي كي la famille، المهم الطائرة اللي بينت لكم دابا ها هي ديال واحد ساعي البريد اللي كان هنا، اللي كان كيوصل الطرود للناس، وساءت به القدرة انه طاحت بها الطيارة اللي كان كيوصل بها الطرود وداكشي، طاحت به هنا في طرفايه. ومن طاحت به عجباتو المنطقه، بزاف ديال الحوايج عجباتو المنطقه. داكشي علاش وهو صاحب الكتاب اللي كنعرفوه كاملين، اللي مشهور عالميا، هو الامير الصغير، هو ديال الامير الصغير. اللي ما عرفوش غادي يمشي. هذا الامير الصغير، هذا الكتاب شرح بزاف ديال اللغات، زائد انه غادي نمشيو للمتحف ديالو اللي غادي يبين لنا بزاف ديال الحوايج. بقاو مع ال vlog، باقي طويل. اي واش la famille، رجعنا من جديد. المهم البلاصة اللي spéciale ديال المعقول، ان داز على سنين وقرون وبزاف ديال الحوايج اللي غادي نوريكم، اللي غادي شي حاجة عرفتي ما نقدرش ندوي عليها. انا اصلا هذه البلاصة اللي كنكون فيها، الباطيه اللي كتشوفوها، القنطره، عندها قرون هي كاينه هنا، اللي كتأدي واحد البلاصة اللي سميتها، واحد الدار اللي سميتها Casa Mar، هي بالصبليونيه هي الدار البحر. المهم la famille، غادي نوريكم هاد الدار، دازوا عليها بزاف ديال القرون، احتلوها الانجليز، داروا فيها البرتغال بزاف ديال الحوايج. داكشي علاش جاي نصورها لكم اليوم. هاد الممر يلا تم الترميم ديالو من الناس ديال المدينه، حيت هو داز عليه قرون وكان تيضرب فيه البحر، داكشي علاش هرس ديك الطريق لهذيك الدار. وخلينا تشوفوا يلا. OK la famille، ما عرفتش واش غادي تسمعوني ولا لا، ولكن غادي نحاول نهضر بزاف بجد. ها هي Casa Mar. OK la famille، المهم هذه هي الطريق اللي قلت لكم، الممر الى Casa Mar. كما كتشوفوا هنا، كما كتشوفوا معايا، باقي ما كتشوفوهاش. كما كتشوفوا هذا البناء ديال قرون وقرون السنين، فهمتي؟ كيبان لك هنا الحجر، كيبان لكم هنا الحجر باللي كبير، داك الحجر ديال شحال هادي اللي بناو به Casa Mar. Casa Mar كانت احتلت من الناس ديال الانجليز كما كنعرفوا والبرتغال. علاش كانت هي اول حاجة كانت بحال قلتو هاد الطريق، كان Casa Mar هو السوق ديال هاد المدينه. ثاني حاجة من كل بحال كنقولوا كما كنقراو في الجغرافيا وفي الاجتماعيات ان كل بلاد، ولا في التاريخ، ان كل بلاد من كيجي واحد بحال قلتي واحد الطرف اخر اللي كيحتل واحد البلاصه، كيكون هذيك البلاصة ديالو، كيكون كل واحد اش دار فيها. OK la famille، المهم من اتخذتها انجلترا، من احتلت البلاصة هذيك Casa Mar، ملي كتشوفها في الاول كانت بحال الجزيره، بحال واحد الجزيرة اللي بناو عليها واحد مركز تجاري. هما كانوا الانجليز دايرين انه مركز تجاري. من جاو احتلوا الاسباني، من جاو اسبانيا احتلوا هنا، داروها سجن. هي كل حاجة كتبدل مع العصور ديالها، فهمتي؟ كل عصر كيكون عنده احتلال ديالو، كيكون بحال قلتي حضارة جديده. كل حاجة كتبدل، كما كنقولوا المعنى كيتبدل. OK ما عرفتش فين غادي مازال. غادي نمشيو، غادي نكتشفوا هاد ان شاء الله المتحف، لان دابا. غير كنوريكم هاد البلاصه من طرفايه اللي زوينه وخصها باش تشوف بزاف ديال الناس كيبارطاجيوها. بغيت نبارطاجيها بواحد الصورة احسن، حيت مدينة العيون ولا مدينة الصحراء ككل عزيزه عليا بزاف. باقي غادي تشوف معايا بزاف ديال المدن ان شاء الله، حيت وقتي غالي وهادشي كنديروه على ال trip وباش نوريكم الجديد، وكنسافروا وكنتكلفوا وهادشي كامل عارفينه بلا ما غادي ندوي عليه. الا كنتي اول مرة في la chaîne، ما تنساش j'aime، commentaire، اللعيبات. حنا باقي غادي نكملوا على ال vlog اي. واش la famille، المهم تقاد ليا ال charge ديال التليفون الاخر اللي كيبين لكم واحد شوية الضو. المهم حنا جينا للمرسى، المرسى ديال طرفايه اللي في الحقيقة ما لقيناش شي واحد كيصيد فيها ولا شي لعيبه، وما لقيناش شي حاجة بزاف. كما كتشوف في اكادير، اللي جا كيدخل، يجي في الصباح، يجي في العشيه، ماشي مشكل، محلين لهم المحل. ماشي بحال اكادير، حتى المرسى كتسد 6 ديال العشيه. هنا تيكونوا الباركوات باقيين خدامين. المهم شي حاجة زوينه. اي الحوايج اللي لقينا هنا في الطرفايه في المرسى، تيقادوا المرسى لهيه. عرفتي، اول مرة كنشوف كيفاش كتقاد المرسى، تجربه اللي واعرة بزاف. اول مرة في حياتي كنشوف المرسى كيفاش كتقاد، كيفاش كيجي واحد ال bateau. انا نوريه لكم دابا. كتشوفوا ال bateau كيجي كيحفر، كيقاد الطريق، كيحفرها شي، كيجبد هذاك التراب وكيحفر المرسى، كيحفر الارض مزيان. البلاصة فين كيتقاد سميتو البترول، فين كاين البترول. هنا كاين النظافة وداك الشيء، النظافة ديال يكون النظافة ديال الباركوات. وهنا كيكون هذوك اللي بحال الجمعيه، وهنا فين كيجيبوا الثلج وداك الشيء. ها هو مصانع ديال الثلج، الورشات، منطقة الصياده، كلشي كاين هنا. Missing someone. Missing someone. Missing someone. واش la famille، بعد ما تغدينا وضربنا واحد الدويره صغيره، المهم مشينا حسنا وتغدينا، كلينا واحد ال partie ديال الحوت. المهم ما عرفتش واش غادي تسمعوني ولا ما غادي تسمعونيش في هذا ال vlog. عندي بزاف ديال الحوايج والله العظيم. المهم المدينة اللي لقيتها طرفايه، لقيتها باللي ان الناس ديالها كيفيقوا مع 12 وما كيحلوا زعما ما كيحلوا المحلات تل ديك جوايه 3 4 عاد تيحلوا المحلات، حيت هما كيسهروا بزاف بالليل، حيت هاد الطريق منها طريق للعيون. Voilà، حنا دابا غاديين للاتجاه ديال البحر، la corniche، غادي نضربوا شي دويرات، كنديروا شي cinématique وصافي هادشي. يا السلام عليكم la famille، كنتمنى تكونوا بخير على خير وكنبغيكم بزاف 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 بزاف. اي المهم الدراري، كنا جالسين ما بينا ما علينا، déjà صيفطوا لي message الدراري واش غادي تحضر ال meetup. قلت لهم هنا meetup؟ ال meetup ديال وفا. قالوا لي 100. انا ما عارف والو، انا غادي انا والو. مشينا، كنت قاعد في الدار، كنت قاعد في القهوه، بلا ما نكذب عليكم. جيت وانا نقول مالين الطلاب وتديوني الانسكان. هضرت مع هشام كيمي، غادي نتلاقاو مع هشام كيمي، غادي نتلاقاو مع بزاف ديال الدراري ال youtubeurs ان شاء الله. هادشي ما عرفناش ان شاء الله. وخليكم مع ال vlog وكملوا حتى الاخر. وشكرا للناس كاملين اللي تيديروا هاد ايامات commentaire وكيفرقعوا لي ال like، وكنقول لكم شكرا بزاف بزاف بزاف. إيه. المهم لا بابا، تلاقينا مع هشام كيمي كما قلت لكم. هادشي كامل وكنبغيكم بزاف. عرفتي ملي تلاقيتي معايا كنهديك هذا. شوف شحال هادي ما شفتوش هادي. هادي هي الدرهم. عنده sponsor. شتي هاد sponsor. لا عندك ما كيتخلص ما والو الدراري. لا ما نكذبش عليكم، بديت ولكن ما يوتيوب فيه فلوس، ولكن ما فيش داك الفلوس نيت نيت اللي كتعرف. غير شوية بخيط. كيعطيك غير الخدمة صافي. هاد 18 ساعة. توحشتك يا زكريا. حتى انا توحشتك. خصكم تعرفوا شحال هادي ما شفت هاد الساط، والله العظيم وتبارك الله عليه. راه الا لاحظتوا راه هرب شوية في ال qualité وهرب في المونتاج، داكشي علاش الدراري like subscribe يوصل ل 1000 ان شاء الله، 1000. بربقوا ليا بربقوا ليا. 1000 ان شاء الله. المهم الدراري كنتمنى تكونوا بخير، كملوا معنا حتى الاخر، ما تنساوش تجيو commentaire لعيبات subscribe اللي باقي ما دار subscribe، والشفايه راني كنبغيكم. وبغيت نشكر جمعية المناهل للثقافة والرياضة اللي كتساند الشباب برئاسة الحاج المكي روسان. بغيت نقول لهم شكرا بزاف على الدعم ديالهم، شكرا بزاف على التشجيع ديالهم، ولانهم عاونوني بزاف بزاف. هزوا لي واحد الحمل ثقيل باش ان تشجع حفل ماشي شي حاجة سهله، وجمعية المناهل للثقافة والرياضة عندها كلشي ساهل. بغيت نشكر عائلتي كاملين اللي كاينين هنايا. وافا علي وافا علي وافا علي وافا علي وافا. كامله، سواء الصغيرة سواء الكبيره، نتوما اللي احلى عائله، جيتوا تشجعوني وتساندوني في هذا النهار هذا اللي انا فرحانه. علي. بغيت نشكر العائلة ديالي طبعا كامله، وخصوصا بابا لانه ما حضرش معايا للتوجاد ديال الحفل. بابا اب بيولوجي اللي هو بابا، واب روحي اللي هو المكي روسان. بغيت قبل ما نعطيهم الكلمة بغيت نقول لكم بلي الحاج المكي روسان عاوني بزاف، في حين انا بابا ما كانش، كان خدام، ولقيت الاب الثاني هو السيد المكي اللي ما نقصني حتى شي حاجه. النهار الاول جيت عنده قال لي اي حاجة في الجمعية ديالك، وفعلا وفى بالوعد ديالو وعطاني كل ما عنده. حتى هي ماما كتحشم ما غاديش تجي. ثقوا فيا وخلاوني ندير واحد الحاجة اللي انا بغيتها، رغم ان اليوتيوب بزاف يعني كناس ديال اكادير ماشي بزاف يعني عندنا ثقافة اليوتيوب، فبابا باش يثق فيا ويخليني ندير الحاجة اللي انا بغيتها. بغيت نقول ليه شكرا بزاف بزاف بزاف، وغادي نعطيه واحد الكلمة. الرحيم. أيوز. السلام عليكم. يعني اليوم انا فرحان، ما غاديش يكون عندي هذا النهار، هذا راه نهار كبير عندي في حياتي. في الاول، في البداية كنشكر الجمهور هذا اللي جا وكيشجع، وكنشكر الاصدقاء اللي كانوا هنا، الفنانة يعني كاع اللي جا يشارك معنا هذا الحفل. وكنشكر بزاف بزاف واحد الصديق ديال الصور، واحد الصديق، واحد الاخ ديالي ملي كنا صغار وكنا درنا فرقه التمثيل، فرقه الغناء، وفرقه، هو الحاج مهدي. واحد الكلمة قالها لي الاستاذ الحاج مكي وغادي نقولها لكم، واحد ال secret مخبي عندي ولكن درنا به. كنا درنا فرقه حنا وكاين المكي داير فرقه اخرى. واحد النهار المهم كاينين مع la famille ديالي احتكاتين ياسين. fan ديالك انا خويا. ال fan ديالنا. هذا هو الاخر ديال ديما مغرب وديما مغرب وكنشجع شوف شوف وفا كنبغيو نشكروا بزاف خويا زكريا لانه نقل لنا الحدث ديال ال meetup ديال وفا بردوز. وفا بردوز كنتمناو لها التوفيق. كنتمنى عرفت عليك في ال vlog، كنتمناو لك اختي وفا بردوز التوفيق، وخصك تعرفي باللي جينا عندك من الدائره، جينا من الدائرة وجينا من تيكيوين، donc الله يوفقك. المهم كلمة لواحد. المهم كنتمنى تكونوا المهم الاخوان، كنتمنى تكونوا بخير على خير ياك. المهم كنتمنى تكونوا بخير على خير، وكنبغيكم بزاف بزاف، ونخلي لكم كل واحد غادي يقول كلمة لوفاء. كنقول لك الله يكمل عليكم، مباركم سعود على 100 K، وان شاء الله المليون سير. المهم الاخوان، لاباس عليكم بخير، كنشوف مزيان. اول مرة غنبان لا غنشوف direct. باش تشوف المشاهد. صافي صافي، الوقت الوقت. المهم الاخوان كيما كتشوفوا. مبروك جميع المشاهدين ديال زكي بوزار. زكي بوزار تنقولوا لك. هادي ما عرفت سميتي. سير سربي. لا تصرفقني. سربي. صرفيقتي صرفيقتي صرفيقتي. يوسف. لا خصني نهضر. المهم الاخوان لاباس عليك بخير. صافي. المهم الدراري كنتمنى تكونوا بخير على خير وكنبغيكم بزاف بزاف. اي. شكرا لكل اللي باعوني. واش la famille، كنتمنى تكونوا بخير على خير، بالصحة والعافية وبطولة العمر. عارف بلي توحشتوني بزاف. بالنسبة للناس اللي كيتسناو الفلوغات وداك الشيء، يسمحوا لينا راه ما كاينينش الفلوغات. اليوم كاين واحد الشهيوه ديال بصح، واحد الشهيوه بغيت نديرها بالنسبة للدراري اللي ما كيعرفوش يديروا طاجين ديال الحوت واللعيبات. اليوم غادي تشوفوا طاجين ديال الحوت خفان. عارف بزاف ديال الدراري بحالك كيلقاو مشكل في الطاجين ديال الحوت، اللي منهم انا كان عندي مشكل بزاف، ما كنعرفش كيفاش كندير طاجين الحوت. وشوية شوية تتعلمت، بقيت كنشوف الفيديوهات. دابا عطا الله حنا في عصر التكنولوجيا، عطا الله الفيديوهات، عطا الله ما تشوف. المهم قدينا كلشي، قدينا الكفتة، كفته بالروز ياك، ودرنا فيها العطريه، درنا فيها العطريه مخلطه ديال الحوت، ودرنا فيها الكفتة والروز باش تعطينا واحد شوية كثيرة، فهمتي. اصلا هذا الشيء كنا غادي نديرو فاش كان غادي يجي عندي هشام وياسين. قلت له هشام، قال لي هشام حتى شي نهار وكذا، قلت صافي ما جاوبش نديرو فيديو. العطريه حامضه، الزيتون، هذا الزيتون، الزيتون بلدي قليل اللي غادي يعرفو، شوية ديال الثومه، شوية ديال القزبور، هادي غير كنصفرو بها وصافي. المهم هادشي كامل غادي نديروه. اول حاجة خصني نهود عاوتاني لتحت، نجيب الطاجين ونجيب واحد السويته بلديه ديال العطاويه، يا سلام باش تطلع لينا داكشي متكتك. وسمحي لينا الحاجة، سمحي لينا الوالدة، ما كايناش، عرفتك غادي تشهاي هادي، وان شاء الله حتى تجيو نديروها. المهم la famille كما كتشوفوا نشعلو بعدا الفورنو ياك. المهم نقص واحد شوية. وقبل ما نبدا بغيت نشكركم كاملين، بغيت نقول لكم شكرا وسمحوا لينا بزاف. نحطوا بعدا الطاجين واحد شوية وسمحوا لينا. هذا المحتوى غادي نديرو بعض المرات، بعض المرات. انا ماشي كنقول لكم voilà انا واعر في الطبخ ولا كنعرف نطيب غير، المهم كنعرف شي حاجة. المهم الطاجين يلاه غسلته وغنشوف شوية باش ندير ليه شوية ديال الزيت. المهم كما قلت لكم انا ماشي شي واحد اللي كنعرف مزيان نطيب، غير يلاه كنتعلم. وهاد الطريقة تعلمتها اول البارحة، شفتها شي فيديوهات وبغيت انا ندير شي حاجة ديالي ومنها ما نحبسش يوتيوب، فهمتي. صافي هادشي اللي كاين la famille. المهم هاد الزيت ديال العود غادي نديرها غير واحد شوية، يلاه تولي تعطي واحد شوية باش ما تحرقش، فهمتي. كما كنعرفوا زيت العود اول حاجة ما كتبغيش الشمس، حيت الا تحرقات بحال كيمشي من هذاك المذاق ديالها الزوين. وثاني حاجة الى زيت العود ما كتبغيش السخونيه بزاف، زعما ما كتبغيش القلي بحال سمعتوها، ما كتبغيش القلي بزاف. داكشي علاش ما بغيتش نخليها بزاف، بغيتها نحركها شوية ومنها كنديروا الزيت هي الاولى باش ما يطرطقش لينا الطاجين، زيد انه باش ما يتحرقش لينا ديك الصوص طوماط اللي غادي نلوحو في الطاجين. شدو هادي هكا، هاد الصوص طوماط هكا. المهم اشنو هو الفرق بين الطاجين ديال الكواري والطاجين ديال الحوت؟ بحال كما كنطيبو الطونه ولا شي حاجة، الطاجين ديال الكواري كدير على الصوص طوماط وكدير زيت العود وكتخليهم يتشحروا واحد شوية، واحد 5 دقائق 6 دقائق بحال هكا، عاد كتلوح الحوت. اما الحوت الاخر كبير. حوت كبير كيبغي اكشوط ديال القزبور، العصا ديال القزبور، فهمت؟ هذوك العصا ديال القزبور كنحطوهم هما الاولين، وكنديروا شوية د الزيتون، اللعيبات، عاد كنحطوا فوق منهم خيزو وداكشي، عاد كنحطوا ديك الساعة الحوت وتلوحوا منه، تلوحوا عليه مطيشه. سمحوا لي، راه اول مرة كندير فيديوهات بحال هكا، داكشي علاش la famille، وسمحوا لي بزاف بزاف، حيت بغينا نشوفوا هذا المحتوى واش يتشاف ما يتشافش، وزيد بزاف ديال الحوايج، فهمتي؟ المهم la famille، شكرا اي واحد كيتفرج في هذا الفيديو ولا عجبو هذا الفيديو يدير واحد ال like. الله بادين حنا، حسبوني الله بادي في اليوتيوب، يلاه، حيت ما بقيتش كنعرف نصور مزيان، ما بقيتش كنعرف ال cinématique، ما بقيتش بزاف ديال الحوايج، وبغيت نعاود داكشي من الاول، فهمتي؟ بغيت نعاود من الاول، بغيت نعاود اللعيبات من الاولين وداكشي. المهم غنخليو واحد 5 دقائق يغلى واحد شويه، ومن بعد نقادو اللعيبات الاخرين. المهم la famille، نطلعو على الطويجين ديالنا. ونسيت ما نقول لكم، اقسم بالله العظيم، الحمد لله، شتيها الصوص طيبيه هذيك 5 5 داكشي. الا هاد الحوتات، الكفتة اللي كتشوفوا، هادو la famille، اقسم بالله الا 10 الحوتات، ما غادي تيقوش، 10 ديال الحوتات هادو. عرفتي علاش؟ حيت انا جبت كيلو. هاد ايامات الحوت غالي في هاد المنطقة اللي كاين فيها انا، حيت المنطقة بحال ايت ملول وداكشي انسكان بحال رخيص، فهمتي؟ الحوت رخيص بزاف. المنطقة جبتو ب10 دراهم وجبتو رقيق، فهمتي؟ حيت انا اللي كاين فيه الوالده، الله يخليها لينا ولا يطول في عمرها، مسافره، الله يجيبها على خير ان شاء الله. وصافي، قلت صافي غادي نعرف على شي دراري، على ياسين وهشام. قلت لهشام، قلت له قولها لي قولها سميتو، قولها لياسين باش تجي عندي. ياسين الكحيل، الناس عارفينه القدام، بالنسبة للناس القدام عارفينه، عشيري وباقي عشيري، وعشيري ديال بصح، الدراري ديال بصح، لا هو لا هشام. واخا تيوقعوا مشاكل وتيوقعوا بين الصحاب، هذاك الشيء عادي. بالنسبة لي انا ما وقع معاهم حتى حاجه. المهم la famille، المشكل اللي كيوقع بين الصحاب هو ما كي دابا المشكل حنا الدراري ديال génération ديال 97 و 98 وديال 2000 كاع بزاف كنبقاوش كنسولو في عشراننا، فهمتي؟ هو عشراننا حشومه ما تبقاش تسول فيهم. انا بزاف، انا شحال من واحد، انا النص عائلتي، انا وليت حدودي، انا داير بحال الوالد ديالي، الله يخليه ليا، السي الحاج الحسين، انا داير بحال كنقعد بوحدي، ما عزيزش عليا، ما ولاش عزيز عليا داك الصداع وديك الدراري بزاف، كثر هاد الدراري، فهمتي؟ بحال تقول معقد شويه، ما ولاش بحال الا قلتي كبرت واحد شويه، ما بقاش عندي داك الصبر ديال نبقى صابر على شي واحد ولا، فهمتي؟ عارفين حنا المجتمع اش فيه، صافي ما بقيتش كنصبر انا بزاف. المهم درت كوريات كبيرة حيت انا بوحدي، صافي. المهم dédicace لهشام، dédicace ياسين كحيل. واخا ما جيتوش عندي هانيه، ماشي مشكل، حقكم كناكلو. المهم la famille، قلت لكم هادو اقسم بالله الا 10 الحوتات، 10 الحوتات مقادين متكتكين موت. المهم نديرو شي زويتينات، نديرو شي زويتينات la famille. المهم هادي هضره ديال الزيتون، داكشي ديال الفقراء، فهمتي؟ داكشي ديال المساكين المساكين المساكين. الحمد لله عندنا وما عندناش، وعندنا وما خصناش، وديك الهضرة ديال صحابنا. الحاجة اللي غادي نقول شكرا للوالد ديالي، حيت الاب ديالي علمني بزاف ديال الحوايج اللي كبر عاد عقت بهم، فهمتي؟ حيت ملي كتكون صغير ما كتكونش عارف هذيك داكشي اللي عندك. تا ولات عندي ديك 21 22 عاد عرفت باللي با دار معايا بزاف ديال les gestes اللي خلاهم باقيين في الذاكرة ديالي بزاف. كما قلت لكم، الوالد ديالي انا علمني بزاف ديال الحوايج، ياك؟ منا كنعقل واحد النهار، خص هادشي دار story time. كان ديك الساعة تحضيري، انا يلاه عندي، يلاه طلعت شي 7 سنين واقيلا، الله حق عليا، كانت 2003 هكا 2004، وكان الاب ديالي. صيفطني قال لي شتي هذوك الناس تما كنت تقيد وسير تقيد في المدرسة. انت كبرت عاد عرفت باللي ملي غادي تكبر ما تسناش شي واحد يدير لك شي حاجة، ولا ما تسناش شي واحد يعاونك ولا شي حاجة، عاون راسك، فهمتي؟ هادشي اللي كاين. المهم la famille، هذه هي النتيجة الاخيرة، نتمنى تعجبكم، تسناو تطيب نوريكم النتيجة الاخيرة. المهم la famille، هذه هي النتيجة النهائية ديال الطاجين، جا داكشي معسل يا خويا زين. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم وشكرا لكم بزاف. La famille، الى وصلتي حتى لهاد اللقطة بغيت نقول لك شكرا بزاف، شكرا حيت تفرجتوا، وكنتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. بالنسبة للناس اللي بغاو يديروا الطاجين ديال الحوت، المهم la famille، ان شاء الله فيديو جديد، وكنتمنى انني انا ما نتعطلش عليكم ونولي نلوح فيديوهات كل سيمانه على الاقل نلوح واحد الفيديو اللي يعجبكم، وان شاء الله تسناو شي حاجة زوينة. Peace. Comme si je n'existais pas. Elle est passée à côté de moi, dans un regard plein de savoir. J'ai dit je prends peut-être pour toi. Voici les derniers jours. Aussi de l'odeur de ton corps. Et puis bien plus de miel. Ma vie, un chalet humain. Vivait avant nous-mêmes. يو السلام عليكم la famille، كنتمنى تكونوا بخير على خير. المهم vlog جديد في نهار جديد. اليوم غادي دابا شاد التليفون من اللور ياك، وكاين معايا هاد الصاحب. تحياتي لك امين سليمان صديقي، اكرم. المهم هاد الدراري كاملين غادي تعرفوهم، واليوم غادي نصوروا شي حاجة في شي vlog غادي يكون تسطيع. يلا بقاو تما حتى نكملوا. يلا. المهم جينا هنا، جينا انا وامين. المهم غادي نعرفكم امين، انا نعرفكم على سميتك. امين دويس. دوي بجد، ما كحشمان. دوي بجد. يلا سير، انا كنعاود. سير. السلام عليكم، انا امين دويس من مدينة القلعة سيدي، قلعه سيدي. كنيا درويش. شحال عندك في العمر؟ 17. المهم هاد الدري امين، راه كاين معايا في ال team اللي كاين فيه انا وياسين وهو دابا حنا ولينا ثلاثة ويوسف. المهم غادي تكون شي حاجة واعرة، حيت هاد الدري ما اختاريتوش هكا، اختاريتو الاسباب. داكشي علاش قلت ليه مرحبا بك في ال team، مرحبا بك في ال team ديالنا. انت محترم، سير اصاحبي سير. المهم la famille، حنا جايين على واحد الخدمة، جايين على واحد ال centre اننا غادي نصوروا ليه شي لعيبات، غنصوروا ليه ال cinématique، غنصوروا ليه المعلومات، وليا الشرف انني كاين في هذا ال centre. وشكرا لكم بزاف بزاف، حيت بكم حنا باش كنشدو بحال هكا، وهذه هي البداية، اول centre كنشدو فيه سميتو centre فيه الدعم، فيه كاين في تيكيوين. ومرحبا بكم وتسناو الفيديو باش تشوفوا كلشي. كانت معنا سهام، امينه، منى، وكاين السمو الاخر. Donc دوزنا حفل 3 شهور، دازت الصيف ديالها في الشتاء ديالها، دوزنا 3 شهور تاع المناقشة ديال الحوايج. وهذا اليوم كانت عندنا بادره ان نديرو هاد الحفلة هادي، ما دوزش هكا غير 3 شهور هادي. Donc درنا حفلة باش نبروفيتيو فيها وباش نشطو فيها الفرق. Donc نبداو باول فقره. السي ايوب شنو هي؟ أول فقرة هي عاوتاني كلمة واحدة أخرى، وهذه الكلمة غادي نبغي نقدمها للطاقم الإداري ديال مركز Le Défi. غادي نبغي واحد من الطاقم الإداري اللي هي مدام صباح le directeur. ديال هذا المركز هذا نبغي نقدم عليه ونصفق على مزيان ونشكر. شكرا بزاف سي ايوب، شكرا بزاف سي سفيان، مرحبا. اللغات وديال التكوين المستمر. بالنسبة للغات، كيف ما تعرفتوا على الاساتذه، يعني كاين معنا سي سفيان بالنسبة ل l'anglais، كاين معنا استاذ جو ماري بالنسبة للفرنسي وهو اجنبي متخصص وخدام مع القنصليه، وكاين معنا لغات وحدين اخرين غادي تعرفوا عليهم عن قرب مع الطاقم اللي غيكون معنا. شنو غنقول لكم سفيان؟ شكرا. مرحبا بكم، مركزكم هذا واللي خاصكم، مرحبا بكم. ونتمنى انكم تستمتعوا معنا بالفقره الثانيه. اول فقره ان شاء الله شنو هي؟ اول فقره غادي تكون فقره غنائية مع la chanteuse اكرم. صافي. ونحتاج يا قلبي شوف هواك وين رماني، والبحر صافي بالمواج وثاني معاه نافع رياح الحب وعشق حرامي وزاني وصاني وخليني حبيبات السلام فينا ما درتي فينا، انا وقلبي حولنا عليك ما لقينا، يا زينة ما درتي فينا، انا وقلبي حولنا عليك ما لقينا. You're dirty. It's for Amina Hafiz. Bravo عليك Amina. Congratulations for you. So first let me sort it كالي. Muna, of course. Welcome. برافو عليك. تبارك الله عليك. Donc أنت الصورة التالية. كي جاكم الطاجين؟ مزيان. Donc هاد السيدة تبارك الله عليها هي اللي وجدت. السلام عليكم. اول حاجة الاستاذ سفيان على المجهودات ديالو اللي كيدير مع الطلبة، كنهنئ الطلبة اللي خداو ال certificat ديالهم اللي جازوا الامتحان، كنتمنى لهم حظ موفق. مرحبا. شكرا للجميع، كنشكر كلشي، كنشكر الطاقم ديال Le Défi، منهم صباح، منهم الاستاذ محمد، الاستاذ سفيان، الاستاذ ايوب، كلشي، الجميع. كنتمنى حظ موفق للجميع. شكرا بزاف. كنشكر الطاقم الاداري، كنشكر امينه وسهام، كنشكر امينه وسهام وسلمى، كنشكرهم بزاف. اولا حنتكم حاضرين معنا في هذا الحفل ديالنا، شاركتوا معنا الفرحة ديالنا كلها. كنبغي نشكرك بزاف استاذ، صراحة الله عطيتينا بكاع داكشي اللي عندك وكثر، وكنتمناو تعطينا مازال اكثر. كنشكرك وكنشكر المركز وكنشكر صباح وسيام، شكرا بزاف على التعاون ديالكم معنا. مرحبا بكم مرة اخرى. السلام عليكم. من هذا المنبر كنبغي نشكر كاع الطاقم اللي كيسهروا على ادارة Le Défi، ومنهم الاستاذ سفيان اللي كيدير بزاف ديال المجهودات معنا باش نحسنوا ال niveau ديالنا في اللغة الانجليزيه، وكنشكرو بزاف على المجهودات ديالو. كنصح اي واحد الا بغى يتحسن في اللغة الانجليزية يجي عند الاستاذ سفيان. استاذ سفيان. لا، شكرا شكرا شكرا. انا نشكروا بعدا الناس هادو اللي داروا، نشكرهم بالماكله ناكلوا. مرحبا بكم. الله يعطيكم.